السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وفي صحه جيده. بالنسبه للموضوع ديال اليوم غادي نهضروا فيه على برودكسيون اكريت، ولكن قبل هادشي كامل ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، هكا باش اي اكزام ولا برودكسيون اكريت خدمناهم توصلوا بهم نتوما الاولى. بالنسبه لهاد لا برودكسيون اكريت هادي فغادي نهضروا على السوبرستيسيون. اي حاجه متعلقه بالخرافه، يعني دوك الناس اللي كيعتقدوا بشي حوايج خرافيين وما كاينينش. بالنسبه للسوجي فهو كالتالي: la superstition est un phénomène، يعني هو واحد الظاهرة qui règne dans la société marocaine. Dans la société marocaine d'autrefois. D'accord؟ فهذا هو السوجي، دائما ردوا البال وغادي نشرح لكم شنو خصكم ديروا. Quelles sont les causes et les conséquences de ces fléaux. نقولوا فليا ولا فينومين، مبغيناش نعاودوا لا ميم شوز. et quelles en sont les solutions. فوالا، فهذا هو لو سوجي. نديرو واحد لونكادرومون هنا توضح لينا شنو باغيين. اول حاجه غادي نبداو بها، ركزوا معايا مزيان باش تجيبوا نقاط مزيانه. لا بروميير دي شوز غادي نسطروا على الكلمات المفاتيح اللي هما اللي غادي يخليو لنا باش نعرفوا شنو لو سوجي وشنو مطلوب منا باش نخدموا هاد الامتحان. فلا بروميير دي شوز غنعرفوا بلي لا سوبرستيسيون هو لو بروميير مو كلي غنخدموا عليه. ان فينومين يعني هو ظاهره. لا سوسيتي ماروكان يعني غادي نهضروا عليه في المغرب، وغنهضروا على اوترفوا يعني شحال هذا كان. شنو غادي نهضروا على لي كوز لي كونسيكونس دو سو فليون اي سون لي سوليوشن. فالمطلوب مني انا نهضر على لا سوبرستيسيون كفينومين في لا سوسيتي ماروكان في القديم، نهضروا على لي كوز لي كونسيكونس اي لي سوليوشن. فهنا ركزوا معايا، اول حاجه بغاوها منا شنو هي؟ هما لي كوز دو لا سوبرستيسيون. فبالنسبه لي كوز دو لا سوبرستيسيون غادي نشد الوساخ ديالي غنبدا بلي كوز هما الاولين، ما غنبدا لا بمقدمه لا بوالو، هادشي في الوسخ. ردوا البال في الوسخ غادي نحط اول حوايج. بالنسبه لي كوز اللي كاينين يعني غادي نحط جوست افكار غير دي زيدي باش ننظمهم في لا برودكسيون اكريت اللي غادي نكتب. اول حاجه غادي نكتب هي لينيورونس. هذه سي لا بروميير دي شوز. ابري كاين لانالفابيتيزم، هنا عدم الاهتمام. هنا الانالفابيتيزم يعني الاميه. الانالفابيتيزم الاميه. وكاين عندنا لو مونك دو فوا ان ديو ولا لا بور دو فوا ان ديو. فهنا كيكون واحد النقص ديال الايمان في الله سبحانه وتعالى. كاين ثاني لا بور دو لافونير. فهادو بالنسبه لي كوز. كاين عندنا سكون ابل لو ديزيسبوار ان كا دو مالادي انكورابل. ديزيسبوار
en cas de maladie incurable. يعني واحد المرض اللي ميؤوس من الحالة ديالها. ثانيا كاين عندنا ليغيتاج كولتوريل، الارث الثقافي. فهادشي كيكون موروث على الاجداد ديالو والاجيال كياخدوه. بالنسبه لثاني حاجه اللي هما لي كونسيكونس، فثاني حاجه مطلوب علينا نديروها هما لي كونسيكونس. فبالنسبه لي كونسيكونس كاين لي براتيك سوبرستيتيوز peuvent avoir des conséquences graves comme la mort. La mort ما بين النتائج اللي ممكن يتصاب بهم الانسان الا بقى متبع الخرافه. كاين تاني la superstition est un obstacle au développement de la société. obstacle يعني عائق au développement de la société. كاين عندنا la ruine du budget de la famille. فهنا البودجي de la famille كيتضرر. كاين عندنا لي سوليوشن يعني الحلول. فبالنسبه للحلول la sensibilisation au danger de la superstition يعني التوعيه بمخاطر هاد la superstition. la sensibilisation au danger de la superstition. كاين عندنا تاني la bonne éducation التربيه الجيده. فدابا حنا رتبنا هادشي، درنا لي كوز لي كونسيكونس انسي كو لي سوليوشن، ولا عندنا هادشي باين واضح. دابا كاين واحد الاشكال، اوله كيفاش نديرو لا ريداكسيون ديال واحد لانتروداكسيون يعني المقدمه. فالمقدمه دائما شنو كدير فيها؟ دير فيها بريزونطاسيون دو سوجي، فكتقدم السوجي شنو علاش باغي تهضر. ابري كدير لانونسي ولا كدير واحد لانونس دو لا بروبليماتيك، انونسي لا بروبليماتيك. فهنا كيجي لي كيسيون لا كيسيون. بحال مثلا هنا كاين عندنا لي كوز دي كونسيكونس لا بروميير كيسيون ainsi que les solutions pour la deuxième question. D'accord? Pour le développement. Le développement هنا فين غادي يجيو les causes les conséquences les solutions. و pour la conclusion فتقدر تعطي افي بيرسونيل ديالك، تقدر دير واحد لا كونكلوزيون جينيرال لهادشي اللي درتيه كامل، يعني غير باش تبسط عليك المأموريه وصافي، باش هكا يكون داكشي سهل وبسيط. فكيف قلت لكم بالنسبه لهاد لو بلان ديال لا ريداكسيون اللي غادي نعتمدوا عليه، فهو سي ان بلان كي كومون اناليتيك. علاش غتقولوا لي اناليتيك؟ حيت فيه لي كوز لي كونسيكونس لي سوليوشن. فهنا غادي دير واحد التحليل، ما غاديش دير لي مع لا سوبرستيسيون اللي ضد لا سوبرستيسيون هنا. المهم بالنسبه لهاد لو سوجي هذا عطاو كيل سون لي كوز لي كونسيكونس و لي سوليوشن، فباين غادي تخدم على الاناليتيك. داكوغ. بالنسبه لي كونساي اللي غادي نعطيكم على لا ريداكسيون ديال لانتروداكسيون، فالانتروداكسيون دائما ما نحاولش نكتب ديك الانتروداكسيون اللي عطاوني. فمثلا انا عطاوني السوجي la superstition est un phénomène qui régnait dans la société marocaine d'autrefois, quelles sont les causes les conséquences de ce fléau et quelles en sont les solutions.
فهنا ما غاديش ندير كوبي كولي لو سوجي تيل كيلي، مي غادي ندير دي موديفيكاسيون. غادي نعطيكم اكزومبل ديال واحد لو سوجي او بلوتو اون انتروداكسيون اللي غادي تفهموا كيفاش تشدت ديك او لا ديمارش باش خدمت بها ديك الانتروداكسيون، وغتشوفوا بلي كاين فرق. ابري غادي ندوزو لا ريداكسيون كومون اون ايكري لو ديفلوبمون. داكور بون اون باس. بالنسبه للانتروداكسيون اللي قلت لكم عليها، فهنا عندنا لا سوبرستيسيون. كيف قلنا لا سوبرستيسيون est une croyance contraire à la raison، يعني مخالفة المنطق، et étrangère à la foi religieuse. Elle est fondée sur la crainte puisque la personne superstitieuse croit que certains phénomènes ont une explication magique ou mystique. Donc, quelles sont les causes et les conséquences de l'attachement à la superstition et quelles en sont les solutions proposées. فهنا كيف شو حاولت ما أمكن أنني منديرش la même production، la même plutôt introduction. يعني دائما حاولوا تفاداو تحطوا المصحح نفس الانترودكسيون باش هكا يعطيكم لا نوت كومبليت ديالكم. اي بون كوراج. دابا منين شفنا كيفاش نكتبوا اون انترودكسيون، فدابا غادي ندوزو لو ديفلوبمون. بالنسبه لو ديفلوبمون عندنا لي كوز لي كونسيكونس لي سوليوشن. فاول حاجه غادي نعرف هي مثلا منين عرفت لا سوبرستيسيون في الانترودكسيون عطيت الاسئله، غادي نقولوا مثلا nous savons que que la superstition est une croyance qui nuit à notre société, qui a des impacts néfastes، يعني عنده واحد الآثار سلبية. فهمتي؟ فبالنسبة لي causes de la superstition on cite tout d'abord غتبين الأولى l'ignorance، ensuite l'analphabétisme، puis on trouve la peur de foi en Dieu, et aussi par exemple on trouve la peur de l'avenir, le désespoir en cas de maladie incurable, enfin l'héritage culturel qui est aussi parmi ces causes. Et ces causes-là ont des résultats négatifs ou plutôt des conséquences. Parmi ces conséquences, on cite la mort, puis il y a l'obstacle au développement de la société, et il y a aussi le budget de la famille qui est مهم لهذا اللي كيضر اللي هضرنا عليه قبيله. Pour les solutions, il y en a beaucoup de solutions à suivre afin de résoudre ce phénomène là, afin de résoudre les problèmes de ce phénomène de la superstition. Parmi ces solutions, il y en a la sensibilisation au danger de la superstition qui aide beaucoup à combattre ce phénomène, ainsi qu'on trouve la bonne éducation qui joue un rôle important dans l'avenir ou le cerveau des enfants ou la génération suivante. فهنا كتعطي واحد دوك الكلمات اللي كنت كنقول لكم كنت كنديرهم، فشفتوا كيفاش ربطت بين هاد الجمل هادو وكتبت نص، يعني بلا ما نبقى نطول وبلا ما نبقى ندير، غادي نحط الافكار ديالي على الورقه ديال الوسخ. ابري غادي نجمعهم بديك d'abord, ensuite, enfin, en premier lieu, en second lieu, dernièrement, premièrement. فهادو غادي نجمع بيهم دوك الجمل اللي درتهم في البغويه على شكل عوارض هكا باش نلقى راسي كتبت. او ميم طون الا مثلا في الانالفابيتيزم مثلا قلنا parmi les causes de la superstition il y en a l'analphabétisme. فبالنسبه لهاد الانالفابيتيزم هادي يعني الاميه، فنقولوا l'analphabétisme car on trouve autrefois que les filles par exemple qui ont 10 ans ne partent pas à l'école pour étudier, pour avoir une forte personnalité afin de travailler autant que des fonctionnaires, des médecins, des ingénieurs, car par exemple هاد الناس هادو اللي كانوا عايشين الأمية في داك الوقت، يعني ما كانش عندهم دي زوتي d'apprentissage، فما كانش عندهم أدوات التعلم، ولا par exemple on trouve les distances entre leur maison et l'école. يعني بالنسبة لهاد الانالفابيتيزم هادي اللي كأثر عليه مثلا
بعض المرات الاباء كيبغيو يخليو وليداتهم يقراو، فالمشكل ديال البعد في المسافه كيطرح ليهم واحد الاشكال اللي صعيب، ولا كنقولوا لا بور دو فوا اون ديو، يعني ما كيخافوش الله. فمثلا غير واحد النهار كتجيهم شي مصيبه كيعتقدوا باللي مولاي كدا وكدا ولا هاد الضريح كدا وكدا غادي ينفعوهم. اوسي ملي نقولوا لا بور دو لافونير باغ اكزومبل، طرات ليهم شي مشكل في حياتهم، يعني في لو بريزون ديالهم، فكيخافوا ان نفس المشكل يتعاود، ولا مع وليداتهم يوقع نفس المشكل فكيلتاشوا لهاد الهضريحه. بارفو كتلقى لو ديزيسبوار فالناس مثلا اللي عندهم خيبات امل في المرض وعارفين ما غاديش يتشافاو، فكيلتجؤوا لهاد الشيء ديال العرافات وهاد الشيء ديال الكهنه وهاد الشيء. بالنسبه للهيريتاج كولتوريل تاني نذكر باللي الارث، فمثلا اللي عنده جدو يعني كان كبرو وكان عطاه هاد او زرع فيه هاد المبادئ الخرافيه من صغرو، فهنا تاني غادي تلقى باللي لا سوبرستيسيون يعني كتلعب عنده واحد لو رول امبورطون في لو سيرفو ديالو، فما يمكنش يتخلى عليها. يعني هادشي كامل وانت كتكتب في البرويون هاد النقط هادو في لا ريداكسيون ديالك تقدر كيبان لك بزاف د الحوايج اللي ممكن تغفل عليها. فلذلك الله يرضي عليكم دائما نحاول نكتب هادشي في واحد لا فوي دو برويون ainsi que détailler le maximum في ma rédaction, ندير les connecteurs logiques afin d'avoir une très bonne production écrite. داكشي كيبان les arguments ولا plutôt les causes ou les conséquences كيبانو واضحين، ainsi que les solutions. نقول مثلا la sensibilisation علاش كتنفع باش كتحد من هاد لو فينومين هذا ولا هاد لو فليون. la bonne éducation شنو الهدف ديالها من انها تحبس لينا في هاد لا سوبرستيسيون. يعني نهضروا على الموضوع دون مانيير جينيرال. كندوزو لا كونكلوزيون، فلا كونكلوزيون غادي نعطيو فيها واحد لا سانتيز بلوتو خلاصه كتهضر فيها على سوبرستيسيون دون مانيير جينيرال، ولا نعطيو واحد التساؤل في الاخر كيفاش غادي يكون الوضع من هنا لقدام بالنسبه لهاد الخرافات هادو. ولا يعني مثلا نهضر نقول مثلا الوضع الحالي للمغرب شنو كيعرف، يعني واخا كنا في القديم كنا كنديروا هادشي الخرافات فمازال لحد الان كنعيشوا في هادشي. يعني دائما نحاول ما امكن انني نشوف شي حوايج في بلادنا في لا سوسيتي ماروكان مادام هما ذكروها لينا، فلذلك دائما نحاول نجبد داكشي اللي كاين في لا سوسيتي ماروكان ديالنا. Bon, je vous souhaite le bon courage, Inch'Allah, pour une autre vidéo. نحكي لكم ولا نقرا لكم بلوتو لا برودكسيون ايكريت جايه، ندير معكم دي زوتر اكزامان ريجيونال كيف وعدتكم. لي كور دو لونغ غادي نبدا نبوست دي فيديو ان شاء الله كل نهار، يعني لا لي برودكسيون ولا بلوتو لي كور دو لونغ لي ريجيستر تو سا غنعرفو ان شاء الله من القدام. جو فو سويت لو بون كوراج والله ييسر ليكم والله يوفقكم.